ليكي خيتي، الشغلة بدها قوة قلب، ولازم الواحد يحسب حساب كل شيء، ماشي؟ فقد يعني تتعرضي انت لا سمح الله، يعني لا سمح الله، لا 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 شيء موقف حرج، حدا يهجم عليك، فلازم تدافع عن نفسك من خلال هذا الموس. هذا الموس كيف بنستعمله؟ بنكمشه بهالطريقة هي، ما بنكمشه هيك مثل كامش كازوزة، لا بنكمشه هيك. شوفي، شايفة هالزر اللي هون؟ بتكمشيه هيك، بتبعدي صباعي وبتكبسي الزر بهالطريقة هي. شفتي كيف؟ هذا هو. ماشي؟ ما تخاف. حدي حدي حدي. لكن حدي حدي مثل الفليفلة. ليكي خيتي، امسكي امسكي. لا والله بيجرح بيجرح. لك لا لا، بايدك ما بيجرح، السلاح بس بايد فوزي بيجرح. كمشي منيح، ايوه كمشي. لك ليك هدول الاسنان. لك هدول مو اسنان، مو اسنان، شو بدك فين؟ هلا شو بدك بالاسنان؟ اعملي هيك، ايوه مشي منيح، شيلي صبيعك من هون. ايه شايف الزر؟ ليكي ولو، ليكي ولو، ايه كبسي. ما عم يفتح. لك كبسي التحتاني، التحتاني مو الفوقاني. طب بعد بعد. ايوه. شو كبسي لشو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الله قدر ولطف. لك طولي بالك، طولي بالك، انا شو دخلني؟ طيب يلا كمشي هلا. ايوه هلا رجعي كمشي هيك. ايه شيلي صبيعي. ايه رجعي كبسي و ما عم بيسكر. كبسي منيح، كبسي منيح، سكري لشو؟ شيل. ايوه هذا هو، شايفين محلاها؟ هلا الدرس الثاني. هذا البخاخ العجيب، هذا بتكمشيه بدياتك هيك هيك وبتفتحي الغطاء بتبخيه بوشه للمهاجم. قام شو بصير معه؟ تلتهب عيونه التنتين وبدمعه أبقى في فتحي. انت بهالوقت بيك بتكوني هربتي. حتى شوف. لك خيي، ما شايف انه هذا دودوران؟ دودو شو؟ دودوران، دودوران، حتى ريحته حلوة. شو دودوران؟ دودوران مزيل التعرق يعني؟ اي والله. ولك بناته بناته. شو هالحكي؟ بس ريحته كويسة كثير. تعي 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 تعي. هون قلت لي بعرفها شو. اي والله كويس كثير. ها خلص خلص خنقتني. اي والله ريحته حلوة. اي والله حلو كثير. خلص ما قلك بناته.